عليكم البنات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. رجعت معكم اليوم بفيديو جديد ان شاء الله باش نشارك معكم مشترياتي اللي كتخص المطبخ. كنجددوا شويه الاسطول، وكاين واحد المحل زوين هنا في تطوان في الحمامه بالنسبه للناس اللي ساكنين في تطوان. يلا جديد فتح، ما كملش دابا هادي اموا، عامل كاع لي بيس ب 13 درهم، وعنده دي بيس فريمون زوينين. وقلت نشارك معكم شنو شريت من عنده. هادشي البنات كلشي 13 درهم. كاينه هاد الحكاكه هادي زوينه بزاف، خديتها من عنده. خديت من عنده هادي، هذا بحال الكسكاس كيدير وكيتجمع، تكونوا ديجا شفتوها البنات. وعنده رجيلات ديالو باش كيوقف. خديت هاد لي بواط هادو، كاع العيالات والبنات يكونوا عارفين بان هاد لي بواط هادو سورتو اللي كيكون البلاستيك ديالهم كاليتي زوينه، كيتباعوا غاليين. انا لقيتهم عنده فريمون فرحت، دايرين ب 13 درهم رخاصين، وتيتحلوا بطريقه زوينه. بلاتي نوريكم راه باقيين جداد. تيتحل هكا تيتكب ب 13 درهم. بس انا خديت بزاف منهم على ود الرونجمون في لا كويزين. اكيد اللي شافوا ما يمشي يجري يلقاو بلا كانوا باقيين عنده. وخديت هادو، اغلبيه هادو كنلقاوهم كيتباعوا في هادوك لي بواط ديال العطريه وديال السكر واتاي، كيتباعوا باكيت ديال 6 بياس. هما هذا كيبيعهم انديفيدويال. انا خديت من عنده بزاف، شي 8 هكاك. راهم زوينين البنات، كايتي ديالهم زوين، ستوراج والتخزين في لا كويزين. هادو عنده كيبيع لي بونبونيير بزاف ديال الاشكال الانواع. وهذه خديتها من عنده حيت ديجا كانت عندي وتهرست ليا، كنت واخدها انا ب 25 درهم. من جبرتها عنده عاود شريتها. الزاج ديالها زوين صافي، يدير ليها غير 13 درهم. سكر لي بونبون اي حاجه راه عنده شكيلات اخرين من غير هذا الشكل هذا. اللي بغات تمشي تشوف، كنعمل له بوبليسيتي دابا غراتويتمون. حيت فريمون عنده داكشي زوين. عنده هادو البنات، واغلبيه ديال لي برودوي اللي عنده ديال تركيا، فريمون في كلهم ديال تركيا، وكلهم كاليتي زوينه اللي كتباعوا في المحلات اللي كيبيعوا داكشي ديال تركيا كيبيعوهم زايد في الثمن، هو راه عنده رخاصين. هذا بحال غلاي، يعني كاسرونه صغيره اغلبيه كيغليو فيه الماء ولا الحليب. وهاد المقله هادي ديجا خدينا واحده اخرى وجربناها، وعرفتي راه البنات طارت من عنده حيت فريمون ما كتلصقش. من رجعت باش نزيد منهم كانوا في ديتاي كبر من هكا ما لقيتش. اسبيرون يعاود يردهم، فريمون ثقالين، يعني ماشي دوك المقاليل الخفاف وماشي المقاليل اللي كتغسليها كطير منها. قلينا فيها والبعد هذا، ولا كاليتي ديالها زوينه. خديت عاود من عنده هاد الماس، راهما لاماكوم وماضيين البنات، ماضيين ديال بصح. عرفتي شحال من مره كنت نجرح يدي بهم. حنا قلت في الاول غيكونوا رطبين نستعملهم غير هكا الزبده وهذا في الفطور ولا سميتو، ولكن فريمون ماضيين يصلحوا للديسير، يصلحوا لبزاف ديال الحوايج. كاينين في لي كولور، كاين اون بلون و اون نوار. فيهم لو نومبر 6 ديال الماس، كل وحده فيهم راه باينين. باك دو 6 كوتو. خديت هذا، نتوما عارفين البنات هادو كيتباع معالق الكبار وداكشي ديال الكوزينه ديال الطياب، تيتباعوا بوحديتهم. فيهم الاشكال، فيهم شي 3 ستيل عنده. خديتها حتى هي ب 13 درهم. خديت هادي زوينه البنات، هادي بزاف ديال الثومه راكم عارفين. كاين البنات هادو تكونوا كتعرفوهم، راهم زوينين. هو كيدير لهم 13 درهم، ولكن انا عندي لكم واحد لا نوفيل اخرى في دابا كاينين اون بروموسيون في كارفور، داير لهم غير 11 درهم. هادو البنات راه كيجيو تيصلحوا بزاف ديال الاستعمالات. يمكن لك ديري فيهم مثلا بريزونطاسيون ديال لا طابل، كونفيتور، فروماج، زبده، اي حاجه، ولا سيبور دو بوجي
تيجيو في لا ديكوراسيون زوينه، بريزونطاسيون زوينه. حتى هو عنده كيديروا 13 درهم، ولكن دابا راهما كاينين ب 11 درهم اون بروموسيون في كارفور. انا ملي مشيت لقيتهم اون بروموسيون في كارفور 11 درهم، قلت كون غير خديت منهم، ولكن سي با داغ. حتى 13 درهم راه ان بري مزيان، حيت انا ديجا سبق لي خديت منهم بكثر من هكا. هما خديت منهم. كاينه هذه شبيكه عنده زوينه بزاف، تتصفي وما كتطيحش، يمكن لك تصفي فيها اي حاجه في لا كويزين. فريمون زوينه بزاف، حتى هي عجبتني، كاليتي ديالها زوينه. قيسه القطاعه حتى هي ديكوراسيون ديالها زوينه، 13 درهم. وخديت ان شاء الله من عنده هاد البلاطو هذا البنات صحيح، كاليتي ديالو زوينه بزاف، بلاطو زوين فريمون بزاف على البنات. خديتو من عنده حتى هو 13 درهم. وخديت هادو البنات ديال البيض اللي كترونجي فيهم البيض في الثلاجه. مثلا كتاخدي بلاطو ما كتقدش البلاصه المخصصه للبيض في الثلاجه، كترونجي في هادو. فريمون البلاستيك ديالهم زوين وصحيح وكاليتي مزيانه، وتا لا كولور ديالهم عجباتني. وخديت منهم جوج. تقدري مثلا تكوني خارجه تقداي ولا شي حاجه ديها معاك، حيت البلاستيك ديالها صحيح. الا كنتي كتخافي من البيض يتهرس ليك ولا شي حاجه، تاخديها معاك باش تقداي. فريمون عجبتني بزاف، تنظن حتى نتوما تعجبكم. من عنده رونا الدنيا هنا. كاينه هذه حتى هي زوينه، سيبور ديال كتهزي بها بحال لي ستيك ملي كتكوني كتقلي ولا اي حاجه في لا كويزين. زوينه بزاف، عجباتني من عنده. كاينه اون كولور، خديت انا هاد لا كولور هادي، ما جبرتش بيستاش وخديت هاد لا كولور. كاين هذا هاد المويسات ديال الخضره نقيه، كاينين جوج عندهم، تيبيعهم حتى هو داير لهم 13 درهم. اللي كيقطع جوليان وكتقطع البطاطا وكتنقي كتقشر، ها هما زوينين. كاينين بحال هادو راه عنده في الشكيلات، المول ديال الكيك. صراحه انا باقي ما جربتش هذا، خديناهم باقي ما جربتوش. ما باينه من لا كاليتي ديالو صحيح، ماشي هادوك اللي كيكونوا كيتعوجوا الحديد ديالو صحيح، يعني باين دو بون كاليتي. البنات دابا السلعه تاع تركيا بدات تدخل وكتدخل بثمن مناسب. هانتوما تشوفوا لي بلاطو كاملين ميد ان تركي، و فريمون زوينين هاد البلاطوات عجبوني بزاف. صغارين بالنسبه للما ولا بغيتي تحطي لوليدات الصغار الماكله فيهم ولا شي حاجه، زوينين بزاف. خديت جوج، خديت في هذا الديزاين وخديت في هذا حتى هو. حتى هذا الشكل ديالو زوين بالنسبه لكيسان الماء، تحطيهم في تجي لا عندك شي حد جاي عندك تحطي فيهم كيسان الماء زوينين. وهذه بلاستيكه هذه كتحط في لافابو، تغسلي فيها الخضره وهذا تحط بحال هكا، حتى هي زوينه، البلاستيك ديالها زوين وعجبتني بزاف. وجو بونس اخر حاجه عندنا دابا هما هاد لي رونجمون كنكون كنقلب عليهم بزاف. بالنسبه لي بلاكار كترونجي فيهم لي زاسييت لي كوفركل، الغطايات ديال المقالي ديال الكاسرونات ديال سميتو، زوينين بزاف. وعنده موجودين، عنده دو ستيل، كاين هذا اللي مغلف بالبيض وكاين اينوكس كامل 13 درهم. انا خديت هادو حتى جاوني يقدروا يصبروا للصدى على حساب ليميديتي. خديت منهم 4 فريمون زوينين. وعنده بزاف ما يدار البنات، بزاف ما يدار. اكيد اي بنت دابا في تطوان تقدر تمشي تشوف حتى عنده ما يدار. خديت هادو حتى هما ديال الفاطي ديال الكوزينه، نتوما عارفين البنات شحال كنستعملوهم شحال كنستهلكوا فيهم، زويونين حتى هما ب 13 درهم. وفينالمون خديت واحد لانا من عنده، قلت غير نشوفها كيفاش دايره ديال البلاستيك، وبين حليتها فريمون عجباتني حيت كتبان الكاليتي ديالها زوينه بالنسبه لا طابل ديال
وزينه هكا سلامون بغيت تحميها من سميتو. البلاستيك ديالها زوين، الكاليتي ديالو غليظ، حتى غير 13 درهم. كنظن دزنا على كلشي. باقي مشتريات اخرين ما بارطاجيتهمش معكم، بارطاجيهم معكم ان شاء الله لا بروشين فوا. نتمنى يكون هادشي عجبكم ونكون فدتكم، واللي باغا تشري يمكن لها تعرف دابا لادغيس فين تمشي. كاين في القيصريه ديال الحمامه، في الدخلاله اليسار جو بونس، وعنده داير هادشي كله بري فيكس 13 درهم. اللي بغات تمشي تقدر تمشي تشوف من عنده، راه كيجيب كل سيمانه شي داكشي جديد. انا ما كنعرفوش، انا ما كنعرفوش، تنظن على اليمين باردون ماشي على اليسار الدخله ديال القيصريه ديال الحمامه. ولكن من شفت عنده هادشي وكنجبرهم كاينين في محلات اخرين ديال تركيا زايدين الثمن. علاش بارفو الناس كاينين المحلات اللي كيكزاجيرو لي بري، الوغ كو هادشي في تركيا شويه الثمن ديالو مناسب. دونك وعرفتي دابا الناس تقولوا الخبر ما كاين غير هادو راه شريتهم، هاد لي بواط هادو، هاد لي بواط هادو ديال لارونجمون ديال لي بات وديال لي سيريال وداكشي. خديت منهم 10 في هاد لا كولور، ومن رجعت باش نزيد منهم ما لقيتهمش، كلشي طار بهم. كانوا في لي كولور، كانوا في الموف وفي لورانج في السومو وفي هاد لا كولور هادي. تنتمنى يعاودوا يجيبوا منهم حيت فريمون زوينين والثمن ديالهم مناسب. راه في لي غروند سورفاس كنلقاوهم بواحد البري اللي زايد بزاف، سيرتو ملي كيكون البلاستيك الكاليتي ديالو زوين. ايوا البنات، نتمنى يكون الفيديو عجبكم واستفدتوا معايا واخا شي شويه. الا عجبكم الفيديو ديروا جيم وتابوناو وبارطاجيوه مع صحابكم وحبابكم، ونتلاقاو ان شاء الله فيديو جديد المره الجايه ان شاء الله. و غرو بيزو ا تو الموند.